حسين حسين حسين. حياكم الله جناب الدكتور. أهلا ومرحبا بكم. الله يبارك بكم ويحفظكم ويبارك بكم إن شاء الله. من عام 1950 رحلة من الديوانية إلى النجف الأشرف، والحسين معكم في مواطن كبيرة. أين أنتم في خارطة عشق الحسين صلوات الله عليه؟ أنا في داخلها وفي محيطها كذلك، يعني في داخل هذه الدائرة أتنفس، وفي محيطها أتجلى من بركة الإمام الحسين عليه السلام. مدن تسبح بعشق الحسين وتنهل من قيمه، من مبادئه، من مسيرته العظيمة. الكثير لكي تتجلى بصورة إنسان يستطيع أن يقدم العطاء للبشرية. اليوم جنابكم الكريم باسمكم، بفنكم، بتخصصكم الثقافي التثقيفي الراقي، تلتقون مع الإمام الحسين في أكثر من مكان وأكثر من لقيا، وكأني أقرأ أنكم ما كبرتم إلا بحب الحسين، وما وفقتم إلا بحب الحسين، وما تقدمونه إلا وهناك جزء من حب الحسين مهم فعل فيكم طاقات وفجر مكامن للقوة. أينكم من الإمام الحسين سلام الله عليه؟ أينكم من الإمام الحسين الشخص؟ أين وجدتموه القدوة في حياتكم؟ أقول عبرت في خاطري كربلاء فتختصر الكون في موضعي، كأنك يوم أردت الخروج عبرت الطريق على أضلعي، ويوما انحنى بك متن الجواد سقطت ولكن على أذنعي. ويوم تنازعتك الرماح جمعتك في قلبي المولع. ألست أبا المنجبين الأباد إذا انتسب العقم للخنع؟ هنا نبتت في خاطري كربلاء، هنا نبتت في فمي كربلاء، هنا. دموعكم تثير في تلك القصيدة التي تقول: أي دم يسيح في جبهة المسيح، قلبي كتابي والأسى ديني، بكيت في عيد الشعانين لهاتف يصيح، في جبهة المسيح بحر طغت أمواجه بالدماء، في قعره نفائس جواهر تسكب دمع البهاء، لمقتل النوارس وأدرع تمتد من كربلاء تعانق الكنائس، فسميت عند مليك السماء
عروسة العرائس. هنا في كربلاء، هنا حينما انتفض الأقحوان وسار على التربة البلقع، هنا لبت الريح داعي النفير وحجت إلى الجثث الصرع، فما أبصرت مبدعا كالحسين يخط الحياة بلا إصبع، ولا عاشقا كأبي فاضل يجيد العناق بلا أذرع، ولا بطلا مثل ما عابس يهش إذا سار للمصرع. دكتور، احنا بعد لحظات سننتقل وإياكم إلى صوت وصورة وعطر، صوت وصورة وعطر لأشياء رمزيات تربطنا بالطف، وفرصة عظيمة أن أغتنم وجود جنابكم الكريم، لأن التعليق منكم على هذه الرمزيات سيضفي في ذاتي شيء كبير من فهم الطف فنياً، فهم الطف إعلامياً، فهم الطف فهماً فلسفياً. نعم. أول الصور إن شاء الله لحظات وتكون هي على يمينكم، لكن هل تستشعرون الدخان الموجود؟ هناك شيء من الدخان، بماذا يذكركم؟ كم ارتكب القساة الظلام من جريمة أن يحرقوا خيام المخدرات والأطفال من أهل الحسين ومن أصحاب الحسين. كم كانوا قساة القلوب، كم كانوا منزوعي الإنسانية. لو كنتم هنا ماذا ستفعلون دكتور؟ عندما أطلق الإمام الحسين وقال هل من مغيث يغيثنا، هنيئا لكل من كان مع الحسين ليستشهد بين يديه من أجل قولة الحق. دكتور، الصورة الثانية ستنقلكم إلى، ممكن القول أنها آخر زيارة كانت لكم في كربلاء، ضريح الحسين، وصوت منه يعبر عن الضمير، كأنما هذا الصوت يصور لكم عطرا يفوح في المكان. أنا قتيل العبرة، أنا شهيد كربلاء، أنا ابن فاطمة الزهراء، أنا بقية الدمعة والدم، أنا الحسين بن علي. عبق الطهر، العطر هو عبق الطهر. هذا الطهر الذي أكاد أكون مغاليا إذا قلت أنه فاق كل البشرية. طهر مستمد من عطر النبوة ومن علي. هل يستطيع الإنسان، أنا أقول، أن يقف أمام شباك الإمام الحسين ولا تنزل عبر من عيونه؟ متى آخر مرة زرتم الحسين؟ أنا دائم الزيارة للإمام الحسين، حتى وإن لم أذهب. زيارة هي أصبحت كما يقال هي مستحبة ولكنها واجبة. نحن كلنا نهرع إلى الإمام الحسين. علنا
علنا أن نحظى ببركة الإمام الحسين عند الله سبحانه وتعالى. دكتور، هذا الحسين الطود الشامخ عملاق الإبداع في كل شيء، أي جزئية من المشاعر تثيركم فيه؟ جزئية تعتقدون أنها أو تشعرون أنها هي الأبلغ في رسم الصورة؟ ممكن المسرحية فيها عنصر مظلوم، إبداع المسرحية يتكون على مظلوميته المغمورة. الحسين أي جزئية كانت؟ يكفي أن تتذكر مصيبة الإمام الحسين في أي لحظة شعورية وأنت تريد هذه اللحظة الشعورية أن تستحضرها، فستأتي براحة بدون قصر. ولكن أنا من خلال الإمام الحسين عندما أكون على المسرح أستمد منه الصدق، أستمد منه الإحساس الكامل بالشخصية الإنسانية. دكتور، الصورة الثالثة هي لوحة سوداء فيها كل الكآبة والحزن، وأنا أسلم لكم بأمانة قلم من الضمير، وأريد منكم جملة من كلمتين أو 3 تحبون أن تكتب فيقرأها الحسين. مولاي، بك أبصرت الحقيقة، وبك شعرت أن الإنسانية ستبقى مشرقة على الدوام. مولاي، أتمنى أن تكون منهجا سلوكيا للبشر، وليس كلاما يقال، وليس طقوسا تقام، وليس عزاء للبكاء. أنت منارا للحرية، للإنسانية، للحق، للعدالة، للشرف، لكل شيء خير في هذه الحياة. دكتور، على يسارك تكوينة، ماذا تمثل لكم هذه التكوينة؟ خوذة ودرع الإمام الحسين عليه السلام، وهي مصطبغة بالدماء. أقول كم كان بعض الذين يدعون الإسلام أو مما كانوا يعتقدون أنهم مسلمون، كم كانوا يعني بعيدين عن جوهر البشر. ابن بنت رسول الله، ابن علي بن أبي طالب، يعني يصطبغ بالدم. يعني العقل لا يستوعب هذا المنطق. طبعا يعني هي صح عدد حربية، ولكن أنا أرى أن الإمام الحسين ذهب ليقاتل بروحه، وهو يحمل كل عبق النبوة وعبق الإمامة. يعني ماذا تفيد الخوذة أو الدرع مع الكم الهائل من الجريمة؟ دكتور، سأقدم بين أيديكم شيء، وأريد منكم أن تستكشفوه، لأنه هو السؤال وهو الجواب. الشيء يأخذنا إلى الأبيات التي تقول: اقصد معي شجر الأراكل فاطم معها على جسد الحسين، ننوح ضم الإبا والكبرياء جميعها في كربلاء ما ضم منك ضريح، حتى القيامة يا حسين نصيح،
أنت الصلاة وذكرك التسبيح بدءا، عليك الله يا قرآنه صلى وأنت على الثرى مذبوح. يعني إن كانت هذه راية الحسين فكم ستشفي روحي. لو وقفتم أمام الحسين ماذا ستقولون له؟ ماذا ستسألونه؟ أقول يا إمامي، يا سيدي، يا مولاي، تمنيت أن يتحول أو تتحول تلك المذبحة الكبرى، وذلك الخروج المهيل العظيم ضد الظلم، أن يتحول إلى سلوك في أنفسنا. أنا باعتقادي أن الإمام الحسين، لمن يعتقد بالإمام الحسين ويؤمن بالإمام الحسين، سيكون إنسانا خالصا لله، لا يعتدي ولا يكذب ولا يسرق ولا يفسد في الأرض ولا يقتل النفس البريئة. بعد عمر طويل مليء إن شاء الله بالهيبة والكرامة، لو قيل لكم اختاروا آخر ساعة من حياتكم، أين ستريدون أن تكون هذه الساعة الأخيرة؟ يعني سؤال حتى لكي لا ينافق الإنسان نفسه. الساعة الأخيرة للإنسان ينصرف بها إلى كل ما هو مشرق وخير في هذه الدنيا، وكل خير وكل إشراقة وكل ضياء هي تأتي من ملحمة الإمام الحسين، من عطاء الإمام الحسين. لحظة صمت، ولا يوجد ناطق إلا أنت، ولا سامع من بعد الله إلا الحسين. لكم الكلمة. أولا، أنا عبد صغير فقير أمام عظمة الإمام الحسين، لكني في نفس الوقت بشر، والحسين قد أحب البشر. مولاي يا ابن بنت رسول الله، سلام عليك يوم ولدت ويوم استشهدت ويوم تبعث حيا. كلنا قد أخطأنا بحقك، لأننا لا نريد أن نكون كما كنت أن تريد. أنت أكبر من أن نكون.